Les amis, bonjour, salam alaikum. الوصفة ديال اليوم هي à base de la citrouille القرعة حمراء واللي هتكون مصوبة بواحد الطريقة différente que d'habitude. دونك مفيدة للكبار والصغار. الوغ نخليكم مع غاد اللي هدير لكم الوصفة ان شاء الله. نهاركم مبروك. اوفا. السلام عليكم، مرحبا بكم في لاشين غادين غوز. كنتمناو تكونوا بخير وبلا خير بصحه جيده ان شاء الله، الصحه الجميع باذن الله. دونك اليوم غادي نقدم لكم لا سوب تاع القرعه الحمراء. انا ندير بوتي مارون وانتم ديروا القرعه اللي كاينه عندكم. حيت كاين اشكال كثيره، دونك غادي ديروا القرعه اللي عندكم في الدار واللي فوالا اللي ما كاين حتى شي اشكال. غادي نبداو بالمقادير ان شاء الله. عندنا بصله، واحد البصله، ثومه، معلقه تاع الزبده، زيت العود، قزبور، ملحه، بزار، اترك الماء. والتزيين عندنا خبز كومير كي كنقولوا ليه، تقطعوه تقدروا تدهنوه بالزبده الا بغيتو تاكلوها به. عندنا الخبز نقرمل هكا في الفران صغير، دير عليه الزيت، زيت العود بيان سور. الفرماج عندنا لا كريم فريش، ولا تزينوا باش ما بغيتو. الا عندكم تزيين اخر تقدروا بامبورط، المهم تزيين نتوما حسب اللي بغيتو، حسب الرغبه تاعتكم. غنبداو باذن الله. غادي نقيو ان شاء الله البصله في غادي نقطعوها طريقة صغار. هالي هوب، غادي ان شاء الله نقطعوها طرف صغار، تكون امانسي، تكون زعما رقيقة، هاني ترقيقات هكا. فوالا نقطعو الطرف الثاني، هوب نديرو هذا هنا، نقطعو الطرف الثاني. وفا نكملو البصله، تقطعت البصله، نديروها، نهزو الثوم، فوالا نقطع، نهزو الثومه، فوالا نديروها فوق هوب. غنزيدو الزبده، نشعلو بعدا هذا، غنزيدو الزبده اللي قلنا، معلقه الزبده، نخليوها تذوب، من بعد غنزيدو زيت العود، نسدو عليها ومن بعد نزيدو زيت العود ان شاء الله. هادو نشوفوا فين وصلت البصله ديالتنا. دروك غنزيدو عليها شويه د زيت العود، ابوبخي نقدروا نقولوا معلقه كبيره زيت العود. غادي كاع
غادي كاع نعبرها وباش تشوفوا النور. معلقه كبيره تاع زيت العود نديرو هاك فوالا، معلقه كبيره تاع زيت العود. ونخليوها مازال. نبداو بالبوتيمارون قطعت ليه ديجا هذا، ردوا بالكم معاه كيكون قاصح دوكو لا تجرحوه ولا شي حاجه. بنين هو خضر، بنين وهو زعما خضر داير بحال عرفتكاش ديك المذاق اللي عنده زوين. تقدر تاكلو خضر وانا بعدا دقتو جاني بنين. فوالا نقطعو نمشيو معاه شويه بشويه، ما نقربوش باش ما نتجرحوش. سي جامي ما نخدشوهاش بزاف باسكو نخليو لها حنا المول تاعنا، نحيدو ديك الزريرة. واخا الزرارع تاعنا راه كيتكالو هكاك زوينين الا قليناهم وكليناهم، كيعجبوني انا بعدا. ولا نحيدوهم باش نديروهم في نزرعوهم في الجردة ونوض لينا قريعه بحالها سيتو. شللناها المراه نقيه زعما ما لها والو. ابخي غنقطعوها واحد الزريعه فين مخبيه. او ماي جاد، راه غادي ندير لها غير هكا. هوبلا عرفتي شحال بنينه؟ ناخذ واحد تري بون وهي خضرا بنينه لا ما طيب. بنادم يستغل اي خضره كاينه وقتها، بنادم يستغلها مزيان نيت. ربي سبحانه وتعالى دار كل وقت والخضره تاعته باش ناكيليبريو سميتو تاعنا. الحاجه اللي كاينه دروك ما تكون بحال دروك في نوتر سيزون. دونك الا كانت نشبعوا فيها مزيان وناكلوها مزيان ونتشوقوا ليها الا ما بقاتش ابخي لا تجي وحده اخرى. ربي سبحانه وتعالى اكيليبر مزيان هذا. بون ابخي حمرات مزيان البصله حمرات كافه. مانيفيك، انا كتعجبني البصله الا فيها هاد شي زوينه كتعطي واحد المذاق. نديرو هاد البوتيمارون تاعنا نقرعه. ناخذ القزبور نقطعو شويه، ما نضغطش عليه كتير باش تبقى الفايده تاعو. القزبور ما خصناش نعصروه مزيان الا كنقطعوه، لا نخليوه الفايده تاعو. فوالا نديرو هكا. ابقى غادي نديرو الماء، لترات الماء اللي قلنا. بسم الله. فوالا ونخليوه غادي نصيفو. ها هي بقات كدير، ملي كتبدا تبربر بحال هكا خصنا نخليوها 15 دقيقه من بعد 15 دقيقه. ولكن ملي دروك كتبربر بحال هكا غادي نديرو ليها البزار، شويه البزار ما نكتروش. دائما كنراعيو الدراري الصغار، طول الطون نراعيو الدراري الصغار. هما تا هما كنبغيوهم يشربوا بزاف الصوبا وداكشي باش مزيان لهم الصحه تاعتهم. ولكن ما خصناش حتى حنا مليحه، نملحو حسب الذوق تاع كل واحد. فوالا ونخليوها دروك غنخليوها 15 دقيقه ان شاء الله. نشوفوا ان شاء الله من بعد 15 دقيقه
نشوفو. فوالا سوبر، طابت القرعه مزيان بارفي. فوالا جربناها بالموس بارفي. دركا ندخلو عليها باش نطحنوها ان شاء الله. نطحنوها دروك. اللي بغى يطحنها بهاد الميكسور بلونجون يطحنها به، اللي ما بغاش يديرها في البلندر حتى هو يطحنها به، او لا يديرها بهذه اللي دائما فوالا اللي كانت من زمان يا رحمه. فوالا هيا لاسوب تاعنا ملي طحنتها دروك غادي نديروها في لي بول. هوب من بعد غادي اللي باغي يزيد الكمون يزيدو، اللي ما بغاش بلاش. بون وحده غادي ندير لها لا كريم فريش. هادي غندير لها الفرماج لا باش كيري ولا بوط ولا كيري ولا كيري اللي بغيتو. هاد الاخرى غادي ندير لها الكروطون افضل من الفوق. ندير لها الكروطون كتجي بنينه بهم. ابخي اللي بغا ياكلها بالكميره يقطع الكميره هكا طريفات بزاف يحطهم، اللي بغا ياكلها غير هكا مع. فوالا كنتمنى تكون عجباتكم. وكي قلت لكم الكمون اللي بغا يزيد بحال دروك هذيك لا كريم فريش نزيد لها شويه الكمون اللي بغا. حنا كيعجبنا الكمون دونك نقدروا نزيدوه ليهم كلهم ونقدروا. دونك كنتمنى الوصفات اليوم تكون عجباتكم. فوالا ان شاء الله هاد القرعه الصغيره غادي حتى هي نقدر ندير لكم بها ان شاء الله وصفه سميتها ميني بوتيرون ولا جاك ليتل فوالا. دونك كنتمنى ان الوصفه تعجبكم وتستغلوا الخضر تاع لا سيزون باش تنفعوا بهم الصحه تاعكم. فوالا كنتمنى نلقاكم مره اخرى ان شاء الله في وجبه في وصفه بلوتو جديده. كنتمنى لكم الصحه والهنا والسلامه. الله يعاونكم. ا تري بيانتو.